عن المنتج ده. ده باور. من عندي بتاع دي مش الازازه بتاعته، انا حاطه في بخاخ كده من عندي بتاع المنظفات. اللي مش بس بتاع المنظفات يكون يعني معروف، يعني يكون كبير عشان يكون المنتج متاح عنده. ده هو عنده، ده اللي عنده. ده انا جايبه نص كيلو ب8 جنيه، مفيهوش اي حاجه. انا رشرشت كل البوتاجاز بتاعي زي ما انتم شايفين كده. واللي انا كنت عاملاه ان انا كنت سايبه عيون البوتاجاز والعه. استنوا كده، انا كنت سايبه عيون البوتاجاز كده لان انا عملت فيديو، بس معلش كان الصوت دوشه جدا فيه، ورشرشت كده عليه وادى فوران زي ده كده بالظبط. بس كان الصوت وحش جدا في الفيديو، فان انا قلت اعيده لكم بسرعه. انا رشرشت كله ولازم بتاع ربع ساعه. هو سيح يعني. بصوا والله، بصوا انا لسه اسمي